السلام عليكم. اليوم عندنا الدرس ديال لا مينتونونس اوطوموبيل. كيف ما قلنا في الاول انه لا مينتونونس هي راك دار الطوموبيل كامله، لي سيستيم في الطوموبيل كلها، وهي فيها كوم ريفيزيون توتال ديال لوطوموبيل. إلا عقلنا مزيان أنه في الموديول الأول ميتيي اي فورماسيون كنا شفنا فيه لي 5 فيرو. لو فيرو انسبكتي، vérifier, entretenir, réviser et réparer. اللي بغيت فيهم وهو l'entretien et la révision. La maintenance قلنا كتعريف أنها تنقسم إلى قسمين. تنقسم قسم ديال l'entretien، القسم الثاني هو la réparation. وقلنا في التسميات يعني كنقولو ان ريباراتور، وكنقولو ان اونترونور، وكنقولو ان مانتونور. وقلنا لا مانتونونس راه هي فوق لا ريباراسيون وفوق لونتروتيان، لحق جمعهم بجوج. لذلك من المهارات اللي خاص تكون عندكم هي المهارة ديال لا مانتونونس دي سيستيم. فاش غادي نديرو في السيفي ديالنا مثلا مانتونونس دي موتور ديزل، شنو هو المعنى ديالها؟ يعني عندك القدرة على لونتروتيان ديال الموتور ديزل، وعندك القدرة على لا ريباراسيون ديالو او ميم. فاش كتقول لا ريباراسيون بوحدها يعني كتنقص المهارة ديال لونتروتيان، والاغلبية فيكم كتعرفوا ديروا لي دو، ولكن في التعبير خاصكم ديروا مانتونونس لانها هي الكلمة اللي جامعة ليا بزاف. بالنسبة لهاد سميتو بالنسبة لهاد الموديول لا مانتونونس، سي ان موديول اللي كيجمع ليا لي ديسيبلين كلهم ديال لوطوموبيل، يعني من لما يسمى من سيستم داليمونطاسيون دار، سيركوي داليمونطاسيون دار، سيركوي داليمونطاسيون كاربيرون، سيركوي دانجيكسيون، سيركوي ديشابمون بالنسبة لابارتي موتور، سيستم دو ترانسميسيون، سيستم دو ديريكسيون، سيستم de suspension ou le système acoustique et système de freinage, la carrosserie بما فيها les coussins، كاين système ديال tout ce qui est électrique يعني من l'éclairage et signalisation، radio، l'alarme، essuie-glace، les vitres، système de charge، système de démarrage، système anti-démarrage ou système d'alarme
ولي زوبسيون اللي كيكونوا حسب كل سيارة. هاد لي تخوا بارتي كي كومبوز لوطوموبيل كلهم داخلين في لا مينتونونس. لذلك اي واحد بغى يدير لونتروتيان للطوموبيله خاصو يدير ليها لونتروتيان على لونسومبل ديالها كامله. صافي. اليوم بغينا نكملو الدرس ديال لا مينتونونس اولا الموديل ديال لا مينتونونس، وغادي نشوفو comment on peut faire le contrôle ou le diagnostic d'un système de freinage. Pour ce faire, on a le PDF اللي قدام من الآن غادي نتبعو فيه إن شاء الله comment on peut réaliser le contrôle. ودائما كنديرو في البال ديالنا أنه l'entretien يقدر يدوزك la réparation. La réparation est remettre en état correct ce qui a été endommagé, soit par un réglage, soit par une modification quelconque, modification partielle ou modification totale liée à le remplacement de la pièce défectueuse au total. L'objectif est là, on va faire un diagnostic précis du système de freinage avant le passage au bon. نقصد بكلمة bon B-A-N-C هذه الكلمة هذه اوكي هو لو بون ديسي. لو بون ديسي لشاك بيس طوموبيل بطبيعة الحال ماشي كلشي، لا بلوبار ديال لي بيس كلها بياسة فيهم عندها واحد لاباراي خاصة التيست ديالها بلو كونترول ديالها كنسميوها ان بون ديسي. هو واحد لاباراي باغ اكزومبل بغينا نتيستيو لا بومب دانجيكسيون لي زانجيكتور فاش كنديوهم عند ميكانيسيان او عند ريباراتور اللي لا سبيسياليتي ديالو هي الريغلاج وهادشي ديال لي بومب، كنشوفو انه كيركب لا بومب فواحد لاباري معينه كدور فيها واحد لو موتور كيضرب الضو داكشي، وفيها او موان 8 ديال لي زيبروفيت يعني دوك المخبارات اللي فيهم الاخبار واللي كيركب فيها لي زانجيكتور بالشاري وهداك الشيء كيبقى كيتيستيها. هذيك لاباري كلها كنسميوها بون ديسي. بون ديسي دو بومب اي انجيكتور كنظن الاغلبيه فيكم شافوها. Pour contrôler le système de freinage, عندنا هنايا الماتيريال اللي غادي يخصنا. لا ريفي تكنيك هذه يعني لا غنى لنا عنها. Toujours il faut utiliser la revue technique. Une fiche de relevé des contrôles. L'outillage courant يعني لا كاش العادية بالسواد ديالها. L'outillage de métrologie. La métrologie, c'est une discipline عندي في la réparation auto ou la technologie auto. La métrologie, il y a tout ce qui a un rapport avec les mesures manuelles, diacolis, régler ou
البالمير، كومباراتور، ماربر. اوكي، بحال هاد المسائل هما اللي كنستعملوهم في لا ميترولوجي. عندي ان روبوس بيستون ديتريي. ان روبوس بيستون يعني شي حاجه، واحد الموتي اللي كنروبوسيو يعني كندفعو به البيستون ديال الفخان، يعني البيستون اللي كاين في السيلندر ريسيبتور في لي زيتري عند لي رو. وكاين اباراي دو كونترول بوغ لو ليكيد دو فران. باش كنكونترولي ليكيد دو فران حنا غادي نشوفو كل حاجه بوحدها. اولا كيسمى ديما on doit organiser notre poste de travail. كنمشي لاغولفي تكنيك ديالي، كنجبد هاد لي زانفورماسيون اللي عندي هنا، كنمشي لهاد الاولى هادي le type de montage, les 4 freins à disque ou disque à l'avant et tambour à l'arrière. خاصني نشوف المونتاج اللي كاين عندي. قلنا لي فييكول اللي باز كام مبقاوش دابا هما اللي كانوا فيهم دي فران ا طومبور في لي 4 رو. وعندنا لي فييكول موين كام هما اللي فيهم فران ا ديسك في لافون اي فران ا طومبور في لاريير. و لي فييكول هوت كام اوكي هما اللي فيهم لي 4 رو فيهم 4 فران ا ديسك. من بعد كنشوفو لو تيب دو برونشمون دي دوبل سيركوي. دوبل سيركوي كيكون في المتر سيلندر دوبل. في هذاك الحال كنشوفو كيفاش داير لو برونشمون ديالو، كيفاش مدوزينو. ثالثا لو تيب دو كوريكتور دو فريناج. سي كوا ان كوريكتور دو فريناج؟ هو مصحح الفران. هاد الكوريكتور دو فريناج سي اون بيس اللي كتخلي انه لو فريناج كيكون في لافون وفي لاريير كيتموديفيا داك لا بريسيون ديال الزيت حسب لا شارج. كلما الزيت يتقل كلما هذاك لو كوريكتور دو فريناج كيدوز ليك الزيت اكثر لي غو. كلما كانت الطوموبيل اخف اكثر كلما كيشدد هذاك الزيت، ما كيخليه الزيت كيبقى غادي هكا. يعني كنتي ما مشارجيش الفييكول ديالك كتبقى مورك على لا بيدال دو فران واحد اللحظه، واخا تبقى نتايا مورك الزيت ما كيبقاش كيمشي ليهم كيتحبس عليهم. وغالبا هاد لو كوريكتور دو فريناج كيكون في ليرو اريير، يعني كيتحبس الزيت على لاريير بطبيعة الحال. لأن بورت باكاج كيكون في أولا الكوفر كيكون في لاريير. كلما الزيت يتقل كلما لو كوريكتور كيزيد ليك الزيت. هاد لو كوريكتور دو فريناج فيه نوع. اوكي، كاين ريبارتيتور سامبل والريبارتيتور دوبل افي والريبارتيتور فاريابل. كاين 3 غادي تلقاهم في الكود. من بعد كتشوف لو تيب ديال لا بي اس اللي كاين كيفاش داير ليه. من بعد كنمشيو لي كاركتيرستيك دي فران ا ديسك. اوكي، لي فران ا ديسك كنشوف لي تخي كيفاش داير مع البيستون هذا. واش عندي مونتاج فلوطون اوكي ولا لي زوطر تيب دو مونتاج. كنشوف لو ديامتر نومينال ديال الديسك. الديامتر نومينال ديال الديسك دو فران يعني من الطرف حتى للطرف
كنشوف ليبيسور يعني السمك ديال الديسك شحال، وكنشوف لا غولفي تكنيك شحال القياس ديال الديسك اللي مقبول، يعني اذا تكال كاع شحال مقبول، اذا بقى فيه شحال مقبول. كنسميوها مينيمال ابري يزير ولا يزير ماكس. هنا يزير ماكس. كنشوفو لو فوال هنايا، لا فوال او لو فوال ماكسيمال ديال الديسك. لو فوال هو الاعوجاج، هذا كيعتبر بالكومباراتور. كنشوفو الاعوجاج المسموح به لو فوال ماكسي. كنشوفو ليكار ماكسيمال ديبيسور. اوكي. كنشوفو ليبيسور مينيمال ديال لي بلاكيت في لا ريفي تكنيك شحال، يعني لي بلاكيت الا تكالو كاع هذاك القياس الاقل اللي مقبول فيهم. اوكي. كنمشيو كنشوفو كنشوفو لي كاركتيرستيك ديال لي فران طومبور. الا كاين عندي طومبور لور، يعني اللي كتقولوا ليه في الكراج الفريدو. كنشوفو الديامتر نومينال ديال لو طومبور ياك، والماكسيمال ابري يجي، يعني اللي يجي ماكسي شحال، لوفاليزاسيون ديالو حتى هو، والليغاميتور ديالو يعني الفريدوات ياك اللي كاينين فيه، الكارنيتور ديالو اولا لي ماشوار حسب الاسماء اللي هي مستعمله. كنمشي لي كاركتيرستيك دي سيركوي هيدروليك. تيب دو ليكيد دو فران. لا ريفي تكنيك كتعطيك شحال هذاك التيب ديال ليكيد دو فران. هادشي كاين كتعطيك ليك، يعني كنمشي للفيسيلات اللي كاين عندنا بحال اوتو داتا ولا غيرو، طوليرونس ولا جديد ولا داتا على حساب، اولا كتقلب في لا ريفي تكنيك ديال هذيك الطوموبيل تو ديريكتومون. اوكي. وكنشوفوا لا بيريوديسيتي دو رومبلاسمون. شنو هو المقصود بها؟ هو كنشوف هذاك اللي كاين دو فران شحال، يعني شحال من شهر. اوكي. بطبيعة الحال غتلقاو سنوات. كنشوفوا شحال من سنه خاصها تكون، يعني عندها العلاقه بالشهور، 24 موا ولا 36 موا ولا شوف اللي خاصنا نبدلو هذاك اللي كيبدو دو فران. من بعد كنشوفو لي كوبل دو سيراج ديال داكشي كامل اللي عندنا، لي زيتريي لي غو هذا. لا ميثود دو ديكلاراج ديال الفخامه كيفاش دايره، شحال من نقشه خاصنا نديرو. والنقشات هو اللي كنقولوهم لي كون سي ار ان ان كون. وكنشوفو لا ميثود دو ديمونتاج دي بلاكيت دو فران اي دي ماشوار دو فران ا طومبو. غالبا كتكون لا ميثود نفسها، غير هي تختلف فاش كتكون شي طوموبيل كيف ما كنقولوا حنايا في شكل، يعني شي حاجه اللي هي هود كار. ومن بعد كنبداو لي كونترول ديالنا. قبل ما ندوزو لي كونترول نمشيو لهاد لو شيما اللي عندي هنا. اوكي. هاد لو شيما عندي هنايا لا بيدال دو فران تابعها السيرفو. قدام السيرفو كاين متر سيلندر، فوقو كاين ريزيروار. اوكي. كيدفعو ليا الزيت فيغ لي غو. سي بون. بالنسبه لي بلاكيت هما كيكون فيهم واحد يعني واحد الكابل باش الا تكالو هما كيولي كيدوز لا ماس المولات اللي كيكونوا عندك في الطابلو. هنايا كتشعل عندك الامبول
كاين اللي كتخبرك انه لي بلاكيت تكالو، يعني كيتعطاهم هنايا هذيك البوله كنعطيوها لي بلوس، والديسك هو اللي كيدوز ليها لاماس فاش كيتكالو لي بلاكيت. سي بون. كلاس ديسك دو فرام، كابل ديال الفرام. هنايا الناس لي سيغمون هما هادوك لي ماشوار، هما الفريدوات بالهضره في الكراج. حنايا كنقول لهم لي ماشوار لي فيهم لي غارنيتور لي سيغمون. سي لا ميم شوز. سيلندر ريسيبتور كله عندها ان سيلندر ريسيبتور ديالها اللي كيكون فيه ان بيستون بهذاك الحال. نحاولوا نكملوا. دابا بغينا نبداو ان شاء الله كونترولي اي ميزور. باش غادي نبداو حنا دابا لي كونترول ديالنا. لي كونترول ديالنا غادي نبداوهم لي كونترول ديالنا غادي نبداوهم. Vérifier que le voyant rouge indiquant un niveau de liquide de frein trop bas ou une usure prononcée des plaquettes de frein ne soit pas allumé. يعني كنمشي لو طابلو دو ديالنا وكنتاكد انه ديك لامب تيموان ياك اللي عندها علاقه بالسيستم دو فران انها ما شعلش. ثانيا vérifier que le voyant orange d'ABS ne soit pas allumé. شوفوا واش لو فويون اورانج او لي روج ديال لابيس ne soit pas allumé. كاينه واحد الضوء دابا البوله ديال لابيس المهم كاين جون. الا كاين جون راه عادي. جون يعني انه راه لابيس خدام، ممكن نشعل لك حتى ديال لي اس بي. سي بون عادي جدا. فاش كديماري الفيديكل ديالك كتقلع كيبدا لابيس كيتيستي راسو وحدو. فاش كيتيستي راسو كيشعل لك الفولا صفرا في الطابلو دور دونك تيموان جون. كنمشيو لي فخان ديسك ديالنا. لي بلاكات كنحيدوهم. اوكي كنظن راه الاغلبيه فيكم عارفين كيفاش يحيدوهم. كنكونترولي لي بيسور ديالهم بالبياكوليس اوكي ولا بالبارمير بحال كنكونترولي لا كونفورميتي ديال لي ديسك. الديسك مشي كنعبر ليه الديامتر ديالو، كنعبر ليه لي بيسور ديال الشونفوان. الشونفوان هي ديك الدوره ديال برا ديال الغوبور ديالو، يعني ديك لا برا هنايا ديك اللي كتسميها كولوريت. كنكونترولي لي بيسور ديال لي ديسك ا بليزيور ديامتر et en 4 points à l'aide du micromètre. الميكرومتر هو الكومباراتور. كنحاول انني نتيستي ديسك بهذا الشكل هذا. يعني خاصني يكون عندي لو سيبور ابليكابل pour un comparateur pour faire ce contrôle. وكندور ديسك كنبقى كندورو وكنشوف لي بو شحال عطاتني هذاك الديكاراج باش كنديكالا. وطول بال اللي وي لي كومباراتور الى دارت على اليمين يعني بلاصه طالعه، الا دارت على اليسار بلاصه هابطه. يعني هنا الا دارت على اليمين في اتجاه ديال عقارب الساعه كنقولوا زائد بلس، وإذا دارت عكس عقارب الساعه كنقولوا موان يعني حرايق. خامسا كونترولي لو فوال ديال الديسك. خلاص بهاد الكومباراتور سيبورو هذا et son état de surface le sacoudage.
comparé avec les valeurs constructeurs يعني كنشوف هذاك الشيء اللي جبدناه في الاول من لا ريفي تكنيك وكنقارنو مع هذاك الشيء اللي جبدتو انا هنا هذيك الاعلى قيمه بلس مع الاقل قيمه موان اللي عطاني هذا ياك كنشوف المجموع ديالنا يعني من الطرف او الطرف شحال ماكس اللي كاين عندي بيناتهم عندي مزيان خاص هاد لي بوت تبقى بلاصتها تحاول ما تحركش بزاف من حدا زيرو الى ضغطتي كان هذاك الديسك كنقولوا راه مزيان 100%. Une rectification est possible à condition de ne pas dépasser l'épaisseur minimale. نقدروا انهم ندو الناس اللي كيديروا التو غيعاودوا يديروا يعني لا ريكتيفيكاسيون غيعاودوا يتقال هنايا غير هو شريطه انه هذيك الاسر يعني هذيك السمك ديالو ما يزيدش على هذاك المينيمال المقبول. Détecter les traces de gras autour du cache-poussière اللي كيكون عندي هنايا et éventuellement sur le disque plaqué كنشوفوا دوك الاوساخ وهذا repousser les pistons à l'aide d'une cale en bois باش ما نجرحوش لي بيستون يعني كنستعمل واحد لاكال ديال الخشب en bois ou les visser dans le cylindre selon le cas pour vérifier leur bon fonctionnement على حسب طريقة التركيب ديالهم. Cette noter tous les contrôles, remplacer ou réparer si nécessaire et remonter. أي حاجة عرفتيها ما هيش صافي كنبدلوها اللي هي في الحدود المقبولة في لا طوليرونس كيف ما كنسميو كاين لي طول يعني شي ميزور اللي هو الامتياز طوليري دون لا طوليرونس ياك راه كنخدمو بها ونخليوها. هذه الطريقة كيفاش كنعمرو لو ديامتر نومينال ديال لو طونبور سي بون راكم كنتو ديجا درتو بحال هاد العبارات فوق لي بيستون يعني في لا ميترولوجي ديال لو موتور تيرميك لي فراد ا طونبور تقريبا سي لا ميم شوز كنشوفو الديامتر ديالهم وهذا لوفاليزاسيون ديالهم حتى هي تقريبا سي لا ميم شوز وغالبا هنايا كيكون مجموع الوسخ التفتيت ديال لي كارميتير اتونسيون لي بوسيير اللي كيكونوا هنايا ديال لي كارميتير راه في لا سونتي سيكوريتي قلنا راه هي سون تري دونجوروز هاد لي بوسيير اللي كيكونوا عندي هنا ردو ليهم البلاصه. Sixièmement, manœuvrer les pistons et les cylindres à main pour vérifier qu'ils ne sont pas grippés. هنايا خاصنا نفيريفيو هذوك لي بيستون ديال السيلندر ريسبتور ديال لي رو يكما مغريبين في بلايصهم يعني مثبتين وكيلصقوا بلايصهم خاصنا نتأكدو انهم كيتحركوا اون ليبرتي. سبعة écarter les caches poussières اللي كيكونوا عندهم pour détecter les fuites. Actionner le frein à main et vérifier le bon coulissement des câbles et l'écartement des mâchoires. يعني خاص واحد يتيستي هذوك لي كاش بوسيير او لا الفران à main بليطو كيشوف واش هذوك لي ماشوار اللي كيكونوا عندي في اللور الفريدو في العطرات الكراج ياك كنقول لهم دي ماشوار ولا لي سيغمون واش كيشدو بلايصهم مزيان. لو سيركوي هيدروليك كونترولي لو متر سيلندر موتور تورنون خاص يكون موتور داير باش يخدم لك السيرفو. لي فران او نيبا لا كورس على بيدال دوا تيتر كورت يعني خاصك تقيس لا بيدال يبدا يشد لك الفران اوكي. لا كورس على بيدال مقصود بها هي هذيك المسافه اللي خاصنا نبقى موركي على لا بيدال دو فران عاد كيشد ليا لو فران خاصها تكون اقصر مسافه
علاش؟ لانه بار سيكيوريتي من غير المعقول انه لا بيدال دو فران خاص نبقى مورك عليها واحد المسافه طويله عند غير شكل ديال الفران، غير انا غادي يكون اللي عطاه الله عطاه ديك الساعه نكون دخلت في داكشي اللي قدامي انا. يعني لو فران ماشي بحال لاكسيليراتور، الاكسيليراتور مهم ولكن الفران اهم منه لانه عنده علاقه بلا سيكيوريتي. سي بون. لا كورس خاصها تكون كورت. Rester appuyé une minute environ. La pédale ne doit pas aller au plancher. يعني كنوركو على لا بيدال كنبقى نجدي رجلي كيف ما قالوا لنا واحد الدقيقه حتى لجوج باش نشوف واش لا بيدال غادي تطيح ولا لا. الا طاحت راني عندك كاين فويت في السيركوي اولا عندك الليكيد ناقص ولا شي حاجه بحال هكا. خاص نشوف واش لا بيدال كتبقى جايه لاصقه. لي كاناليزاسيون خاص نشوف مخصوش يكون فيهم شي ضربه. غالبا لي كانو ديال الزيت كيكونوا منهم لو صول، يعني داك الكياس والحجر اللي كيكون في الطريق كيخبط فيهم من التحت. اي عويجاج كيقيس لك هادوك التيوات راه كيأثر لك على الضغط وعلى المسار على الباساج ديال الزيت. سي بون. انوتي يعني كملاحظه انوتي. Le système de freinage est très important pour la sécurité du conducteur et ses passagers. C'est normal. Un véhicule ne peut pas sortir d'un atelier avec des freins en mauvais état. La responsabilité du garagiste est engagée. يعني ميمكنش نتايا تسمح لشي واحد يخرج من عندك بالطوموبيل يرولي بها والسيستم دو فران ديالو ماشي هو هذاك. سي بون. كاين شحال من واحد كيستقر بالطوموبيل ديالو مغامر وخدام غير بالفران امان، قال لك حتى نقاد لاكيطات حتى نقاد كذا، هو راه كيغامر بصحته وبصحة الناس اللي معاه وبصحة الناس الاخرين المستعملين للطريق. شكرا لانتباهكم، والان كنفتح باب الاسئله.